الرا الرا الرا. سي احمد. الرا. سي احمد، سي احمد، انا مبسوطه. سي احمد، سي احمد، اش هاد الغبوره؟ سي احمد. باها صبحنا على الله. عاود اش بغيتي هاد المزغوب؟ سبحانك يا جليل، رجلي هادي عندك السي احمد. عش الله خطواتك، غير قولي ترجع منين جات. ما توصلني ما نوصل. طريقي انا عارفه، ما توصلني ما نوصل. الراسي ترى. سي احمد، ارى نبوس ذاك الراس. ما تبوسني ما نبوسك. ارى سيدي. ما تبوسني ما ارى سي احمد. ما تبوسني ما نبوسك. اعطيني تيسع، اعطيني تيسع هذا المزغوب. الله اكبر، اعطيني تيسع. غنعاونك. اعطيني تيسع. انا غطلع. واعطيني تيسع اسي. تطلع. تيسع، طلق معايا. ما انت الحسن ما يترابش. اعطيني اتساع، اش بيني وبينك اودي؟ سبحنا على الله، الله الله، سبحنا على الله الله. سي احمد، بلاتي نوصلك. ما توصلني ما نوصلك. والله سيدي تا قلت لك ما توصلني ما نوصلك. طريقي انا عارفه. الرازي الرا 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 الرا، الرا. عاود تاني، امال هذيك الخرشه اش عندك؟ ما عرفت. بعد مني عافاك. خاسر. ما بغاش يخدم. بلاتي بلاتي، اخوك راه عدو مع الحديد. بلاتي. انا مزاو، غير عطيه بالثقه، راه غير غتخرج عليه. غا بلاتي، ها انت غتشوف دابا. باها. نزل كاع من خرشاشتي، الله يرحم الوالدين. راه غادي نشوف لك دابا. وقلت لك نزل. وانت اللي عارف. شد شد شد، انا غنتبع. خليني عليك عافاك. سير سير. ولا ولا هاو. وسلم. ولا هاو. امانو. شوف اش درتي، والله حتى تخلصها. وقول ما عندك حصارات وخلاص. سعيدك الله. هذاك البلاد ديال الباعة كاع الناس ديال الدوار كتشكى منه. ياك الله يعين على سلعة، عندي ما داس كي كحلة. الله ينجينا وينجيك منه. اسيدي العجب، انا بعدا ما عمرو دار ليا شي حاجه اللي تضرني. ايه ديك النهار مشيت للسوق والله لا. بلاتي بلاتي. فين غادي؟ غادي عرضت على المكالمه وانا عندك تيت شويت. هي انا هنا بقيت. الو. ها؟ بلاتي بلاتي. الو. الو. شكون اللي معايا؟ ها؟ حلومتي. لا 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 لا. ها؟ انا توحشتك. اوي اوي اوي. ها؟ لا انا هاد السوق لا، والسوق الاخر لا، والسوق الاخر تا هو لا، والسوق الاخر غتجي. ها؟ ها؟ اوي عندنا الحال سخونه. انا طيراني اطير ولا وحشني ياسير. ها؟ ما كنسمعكش. ها؟ على السلامة. قاعد يهضر. سيدي ما كاين باس. ما كملتش ليك. قلت لك والله يا سيدي لا داك النهار في السوق عاوني على التقضية حتى وصلها معايا للدار. ايه ودخل يا سيدي البهيمة للزريبة وعطاها تعلف. وواحد النهار كنت مريض، صيفط معاه شي دجيجات للسوق، والله الا باعهم وجاب لي الفلوس حتى لبين يديه. ايوا كاين شي حاجة اكثر من هذا الشيء؟ تدوي. بصحة. بها. يا اش كاين؟ انزل كتسويت. اش كاين؟ مالك؟ لطيفة لطيفة، كشكون يدير لك هاد الحال؟ باها باها، واحد راه ماشي خدمة. شكون؟ شكون؟ بلاتي انا جاي. شكون؟ بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الخير السي جامع. صباح الخير وجه الخير. بسم الله. بسم الله. هذا ليا. ايه بصحتك. كلشي كنعرف نديرو حتى الخبز لا. يوهد عليا السي جامع، هادشي راه شغل النساء في الحقيقة، راك كتبقى فيا. بنيين بحال مولاتو صحته بالله طاح ليا غير يمتى تجمعش مني، ولكن هذاك ولدي باع الله يهديه وقف طريقنا بحال الشوكة. اي والله يهديك انت السي جامع، اللي سمعك تقول هذا الكلام يقول هو اللي والدك ماشي انت اللي والده. شوف شحال ديال الوقت وانت هاز حمله. عندك الحق عندك الحق، ونتزوج كاع اش غادي يوقع؟ نعم بك غزالي. ايوا ما نعرف ليك. وشنو غيكون غيرك حبوش؟ هاي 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 هاي، اش كدير هاد اللفعه القرطيطه هنا؟ حدك تم جمع فمك. هذه اللي كتقول عليها اللفعه القرطيطه من هنا لقدام هي اللي غادي تكون في هذيك الدار الري والشوار. والله لا كانت ليك. اجي هنا اجي. من نهار تزدتي وانا اللور اللور. ايوا ديرها بالك، والله لا دخلت مرا لها الدار. سير يا ولدي يا باه، سير يا ولدي يا باه، الا كاينه شي عيطه عند الوالدين تبات ما الصباح. السلام عليكم. امالو مالك في يدك؟ سي احمد شتك شاد الجنب، شنو واقع؟ شنو واقع؟ تلقي كلها واقعه في الدوار وانت قد باقي ما عرفتيش واش واقع. مصيبة كحلة ديال ولدك. مالو؟ هرس سي احمد من ضلوعو، دفع امله في الحافة. وانا شوف اش دار ليا، خسر ليا صيفطي، خلاني بالحيا لاروب. على هاد الحساب انا وليت زويزو في هاد الدوار. وانا خلاني البارح بلا غدا، لاله فلا. مالها؟ ها مسكينه كتجيبها ليا الغدا وهو يقلبوا ليها في الطريق. شتي ولدك الا كانوا 9 ورهطين راه هو 10. اش بغيتوني ندير ليه؟ اش غادي ندير ليه؟ انا عيت وتقادى جهدي ملي تزادوا المصايب تابعه. مبروك عليك الوليد، ولكن مو اجرك الله فيها، هادشي اللي قسم الله. غتزاد ما تستمو، كل ما كان ملك ضاع. حاكني مع الجيران، خسر ليا وجهي في الدوار. التابع الله يحضر السلامة. عقل السي الفقيه في ودرت بالري ديال الفقيه. معانا ومن بعد اش وقع ليه؟ غا ولاد اليوم ما عارفين والو. عافاك السي احمد الا ما عاود لينا. ايوا اسمعوا ليا مزيان اش غادي نعاود لكم. هادي راه ما عارفها حد، ما جا فين يوصل 10 سنين حتى خلى بوه يد قدامه ويضلو. وقصة واش من قصة، وتنوض الميت من قبره. عقلتي على الزريبه السي احمد؟ هاي ها كانت عامرة بالكسيبه والخير غير مدفق، ودابا هانا وليت الله الله. زيد كمل السي جامع. خرج عليا. كيفاش؟ تسكت وخلي السي احمد يكمل كلامه. وصيب هادي ديال هاد الفيران هادو ياك. با. نعم ولدي. ما البقر تاعنا القوق ماشي كما ديال الجيران، انا عرفت اش تحتهم ليهم. اش كيعطيهم؟ الدواء. هذوك ولدي راه البقر ديالهم كاين شي بقرات تيكونوا ضارات او كيبانوا غلاطات. دابا تشوف ابا. ايه دابا تشوف ابا. الفيرة ما بغاوش يتقاداو ربيهم ولي. باقي عاقل بحال اليوم. جا عندي سي جامع يشري دواء الفيرة. عبره ديال دواء الفار. سي جامع تقول مسا الخير. مسا الخير. شحال قلتي لي نعبر ليك؟ عبره. مال ودنيك تقالوا عليك؟ عبره او وسوقك؟ لا ما سوقي شاي. وعبرة عبره وزيدها على الحساب. ياك ما هجموا عليك الفيرة؟ شوفها عاد عبر عبره ولا غنمشي نشوف محل اخر. وقلتي عبره نعبر عبره. هذه غير نص عبره. النص الاخر تاع الغدا ورجع لي داكشي اللي عندي. السي جامع راه داز عندي بها البارح وعطيته واحد الفيلم تاع بروسلي. ايه تاع بريسلي تقولها بوجهك حمر. السي جامع شوف ما تنساش تخزن داك الدواء في بيت الخزين او تبعدو على اليدين. عيب الله واك عيب الله خرج عليا. اش داك تعطي السم البهيم؟ اش داك تعطي السم البهيم؟ خرجتي عليا خرجتي عليا خرجتي السم البهيم. اش داك تعطي السم البهيم؟ انا اللي خرجتي عليا واك عيب الله تعطي السم البهيم. اي والله والله خرجتي عليا. يا لطيف يا لطيف. سي جاب تما هاد البهيم كلها ميتة. وانت تشوف السي احمد، انت تشوف انا جايب الدواء الفيران وانا تعطاه البهيم. قتلني قتلني وانا واقف، قتلني وانا واقف. لا ولا قوة الا بالله. اش داك تعطي السم البهيم؟ اللي بقى ليا اللي بقى ليا. يا قلتها ليك قلت لك خزن السم في بيت الخزين، ولكن انت ما كتسمعش وانت راس قاصح. اياه قلتيها ليا. oui oui oui، هادشي كله دارو ما ردمتوه ما حرقتوه ما درتو ليه والو. كان باقي صغير وما كيعرفش، خلاني الله كريم. لا مصيبة كحلان، هي خلاك لا ديدي لا حملوك. هادشي راه كله زايد ناقص، والمصيبة الكبيرة هي ان تيحلف عليا بالحلوف. قال لي والله الا تزوجتي ولا دخلتي مرا للدار. هي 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 هي، شوف بس هذا ما عندنا ما نديرو به في هاد الدواره. شو كيدير مع هاد المصيبة الكحله ديالك وتيت سويت. بسم الله عليك الوالد. الباكور في المنام رزق الوالد. بعد مني، خليني نحلم. فيق فيق، خليني نحلم، خليني نحلم. لله رب العالمين. سيد الفقيه اش درتي لي في داكشي اللي قلت لك؟ الحجام راه موجود، ديري ليه تحت الفراش. تحت الفراش؟ وكي غندير ليه وانا داك مسخوط الوالدين ديال باها ما يحملني ما يقبلني، فين ما يشوفني كحل بالعمى. صبري عليا غير يومين ولا 3 ايام والله تيبان البرهان. ايوا انا عند الله. وتصبري ترمي. اش غرمي؟ رمي مفتوح. يا نسيت. هاك بسم الله. الله الله، كيعجبوني الفلوس الا كانوا سخون. ايوا عندك يحرقوك. بسم الله الرحمن الرحيم. عرفتي يا سيد الفقيه الا فاتح تصدق ليا داكشي اللي نويت بذبيحتك، ولا فاتح حتى ما صدق الا ما نشفي فيك العادي والبادي وندق على عيالات الدوار دار بدار ونقول لهم شتو داك الفقيه اللي سايرين نتعناو به ما هو غير كديدين، ما نتسماش انا توفله وخليت لك الرحمة والعفو. يا بسلامه. الجهل اللي بغى الجهل. اش بعدتي؟ اش كدير هاد اللي في القرطيطه هنا؟ وانت شغلك؟ صبحنا على ربي وملكة الرحمن. ودابا نشوف هاد الشيباني العاصي دخل عليك غاب الله. قول لي اش كانت كدير عندك هذيك اللفعه القرطيطه؟ ماشي شغلك. وانا نفهم يا والله يتنفضحك عند الشلاغميه تاع الدوار. ها ولدي الله يرضي عليك، انت مالك مقلق؟ ها مسكينه كي يضرها راسها بالليل يا وسببت ليها باش يدوزها الحال، يا وهذا ما كان. هذا ما كان كيضرها راسها يا حليلي، عليها فتوحها قليل باين سبوبك ما برد ليها القلب. اللي نطولوه نقصروه، الليلة غادي نتلاقاو بعد العشاء قدام الجماعة يا ونفرقعوا هاد الرماله. وعلى ما في خيلك ركبوا، هذا الا كان عذبوك شي خيل. ياك الشلاهبي، ياك الليلة. ايه الليلة. ودابا نشوف. محال ما بقاش عنده الوجه باش يقابلني من نهار ضربني ديك الدرة بالكرة. غادي نجي ان شاء الله. غيجي قالك ما يجيش، ما عنده علاش يحشم. انا كنكون كنحلم وكيجي. يجي ولا لا يجيش انا شوفي قليل، انا غادي نروح لخيمتي. تبرك فين غادي؟ واجمع ورا ما يزعمش يجي مورا ديك التكرفيصه اللي تكرفص ليا على موطوري. ونزيدكم وانت شوف والله ما نتفك معاه حتى ناخذ منه فلوسي. وما تفكش معايا انا اللي غنعطيك فلوسك. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، قل اعوذ برب الفقيه، قل اعوذ برب الفلق. سيدنا قدروا، سيدنا قدر عن سريرك. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم باها. يا ودي يا ودي علاش الاغنية تاع الدوار هذه هي طير. بسم الله الرحمن الرحيم. الزواق هذا دابا انت اش من ربع عندك اللي مطير من هاد الخلعة؟ شي اشترى ما تسوى ما تسلع حتى. كي قال لك راسك اش بعدا بركع معنا الارض هنا وصفي معنا هاد الحريره هادي تتسويت. كي قال لك راس بدات تسيب عندنا بسبب دوك اللي ما يتذكروش. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سولوا الفقيه هو اللي عارف اكثر منا. انا هيك الله يهديك، اسمع الجماعة اش باغا تقول لك. شوف اولدي، شتي حنا كاملين راه مجموعين هنا غير على مصلحتك، والله شاهد علينا. ايه وهذاك الشيء علاش مجموعين حنا هنا؟ والله واخا تحلف ليا على ما يجمد لا تيقتك. الله يهديك الله يهديك. بغا على وجهه. يلا زيدوا قول اش غادي تقولوا. اولدي باه قول لي اش من ذنوب انا داير مكحل ليا وجهي ومخليني حامي الراس في الدوار، غير انت بارك على المصايب وانا سير تنداوي. الوالد الله يهديك انا راه ياك اخوتي، انما الاعمال بالنيات ولكل امرئ ما نوى، ياك. وهذاك الشيء علاش حنا هنايا؟ وامرهم شورى بينهم. انت بعدا خاصك ولا تجادل ولا تناقش وجادلهم بالتي هي احسن. وانت تبارك الله ولدي وليتي راجل ويعتمد عليك. يا وليدي والراجل كيف الفاس، فين ما حطيتك يحفر. وانك لرجل والرجال قليل. شوف ولدي، راه في هذه الدنيا هذه ينقطع عمل ابن ادم الا من ثلاث، منها عمله الصالح، ومنه حب الاوطان، لان حب الاوطان من الايمان. ايه وانت الوطن ديالك هو الدوار. ودابا يا وليدي ياك لست اقل شجاعة من الحجاج الذي قال اني رايت رؤوسا قد اينعت وحان قطافها واني لصاحبها، لهذا اصطفيناك. اصطفيناك؟ انت اش كيقول هذا؟ زعما غنصيفطوك للمدينة تقضي لنا واحد المهمة. مهمة؟ ايه مهمة وخاصك تقضيها حتى تسويت. واشنا هي هاد المهمة؟ شوف ولدي، خالك ميلود مريض بزاف وقرب يموت. خالي ميلود؟ واش كتضحكوا عليا؟ انا ما عندي خال. عندهم الحق اولدي، عندهم الحق. انا عمرني ما دويت لك على خالك ميلود، حيت ملي كنت نبغي نذكر السمية ديالو كنتفكر الوالدة ديالك الله يرحمها. خالك وليدي ميلود هاجر المدينة ملي ماتت امك، ودابا مسكين مريض بزاف، يا تدركو يا ما تدركوش. وخاصك وليدي تدركو تيتسويت ولا يضيع منك الورث، حيت هو الوريث الوحيد ديالو. والمرة الاولى خاصك توقف معاه حتى يبرا ويصح مزيان، حيت وليدي راه انت اللي باقي ليه من الريحة ديال الميمه ديالك. على داك الشيء ولدي راني وجدت ليه واحد الدواء، راه غير غادي يشربو يدير لاباس ان شاء الله. نعطيه الدواء ويبرا وندير لاباس. اجي بعدا قولوا لي وفين كاين؟ هي سهلة، غادي تمشي للمدينة اللي سولتيه قلتي لي خالي ميلود يقول لك ها هو، ولكن راه ترجع ليا بلا الورث. انا مبري منك، ما انت ولدي ما انا باك. غير تهنى الوالد. ما سخيتش بيك وما قديتش على الفراق عليك، ولكن فرقنا بها عليك. الله يتبعو البلاغ. ياك ودي لاباس، غير بشوية عليك. يا كنت تحت دابا وتهرسي، كي غنديرو معاك؟ كتعرف خالي ميلود؟ خالك ميلود؟ لا ما كنعرف حتى شي حد بهاد السمية هادي. سير اودي سير، سير الله يعرضنا وعليك السلامة. وزوينه عندك هاد الطوموبيل، غالية، بشحال شريتيها؟ بالك عليا، صبحنا على الله. غير لقى خالي ميلود غنشري وحده بحالها. كتعرف خالي ميلود؟ الله صافي، انت اللي بقيتي ليا في الحساب. سير سير الله يسهل، سير. سير الله يسهل الله يسهل سير. مساء الخير يا لاله، بغيت غير نسولكم. لا واش جدك هادي عمر معنا صاحبي. اسمح لي يا خويا، ما مولفش على الرجال بشعر طويل داكشي علاش. هذا عليه. اي لا ما شتيه كي لابس، باين عليه بوجادي. واش جاي دير في المدينة صاحبي؟ عمرتوها علينا، سير رجع لبلادك احسن لك. غادي نرجع ان شاء الله. بالحق خصني نشوف خالي ميلود. ما كتعرفوش؟ ايه خالك ميلود. في الحقيقة المدينة كلشي كتعرفو. هكاك خذ لك هاد الساندويتش بعدا. او بنين، الله يخف عليكم. وفين غادي يلقى خالي ميلود؟ كمل بعدا صاحبي ما كلتك. شوف ما تخافش، راه كلشي في هاد المدينة كيعرفو. ايوا ديوني عنده دابا. حنا كنعرفوه غير بالسميه، ولكن ما كان الا غادي يعطيك خبارك قد الشيخ، لحقاش هو كيعرف كلشي في هاد المدينة. مصيبة، وفين غادي نلقاه دابا؟ شتي هذيك البلوه الحمراء؟ ها هي ليه شتيها؟ راه تما كاين البيرو ديال الشيخ. ومالو ما لقى فين يدير بيه غير تما؟ حيت تما حاضي كلشي، الصغيرة والكبيرة. شوف غدا الصباح بكري تلقاه. الله يرحم لك الوالدين، بارك الله فيك. الناس ديال المدينة الله يعمرها دار. صباح الخير. صباح الخير. اش كدير هنا؟ كنتسناه ينزل. تتعرفوا بعدا؟ بغيتو ينعت ليا دار خالي ميلود. وإلا كان هكذا جلس هنا وما تحرك. خليوني نشوفو. نزل انزل تما، نزل. خليوني نطلع عنده. هبط ذاك الحماق من تما. انزل انزل انزل. خليوني نطلع عنده، ما تخافوش عليا. حلك يا سير. الله بغيت نشوف خالي ميلود. ما كاين ما تشوف خالك ميلود، سير. ها هو ذاك الحمق عاوتاني جا. انت منين كدوي؟ من فمي. اويلي، وانت غدو من ودنيكو. وعييت ما نقلب على هذاك خالي ميلود وما لقيتوش. هذا باش غادي ندير، هذا باش غادي ندير، ما بقاش عندي الفلوس، راه غادي نرجع. ها؟ لا لا تجيش، لا تجيش. ايه ضروري خاصك تلقاه. ها؟ سول شي واحد حداك قولي خالي ميلود راه يوري لك. يلا تيتسويت. الو الو الو. الله يخليك، واش ما شتيش خالي ميلود؟ الله يرحم لك الوالدين. تا اش من خالك ميلود اصاحبي؟ تهضروا ولا خلينا نهضروا؟ مصيبة هادي. حتى السنة نهار ما فيه ضوء. وانت شوف واش درتي ليا. كي والو تتادي، جريحه صغيرة تكبر وتنساها. ترى هاد المصيبة الكحله ديال باها هو اللي بان لي هاد الوقت باش تتصل بيا باش تجرحك. وشنو باغي تاني داك المنحوس؟ والمصيبة الكحله قال لك اسيدي بغى يرجع للدوار. ترى مصيبة كحلة صافي، حنا راه ما عندنا زهر. كان يتسنى بعد ابوه عاد يتزوج، ولبست انا ديك الجلابه ومشيك ليا مع راسي اللي شريت جديدة. ودابا اش غندير بها؟ نرد خراقي. عاد قلنا زعما راه تهنينا منه. عرفتي الا مشى داك باها ترجع للدوار، ارجع معاه مصايبو. ذكرنا السمن والعسل، لا تبقاش تجبدوا لي في هذا المكان هذا. الله يتبعوا البلا. بشوية غتشوف معايا مزيان هاد المشبوهين اللي واقفين قدامك، نقول لي شكون فيهم الراجل اللي كنقلبوا عليه. تاني على اليسار الشاف، تاني على اليسار. متأكد؟ بها هذا السم القاطع. ودور دور. انا كندور هان. تي انا ري فين غندور، اليمين ولا اليسار؟ دور على اليمين. وانا واش غادي انا غنسكن هنا في السطح ولا شنو؟ وزيد دور، مازال فيه تخرشيش. نقضيو بالتخرشيش. رجع فين كنتي. صافي بركة، تما زكيه. انا نزكيه ونزل يلا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كيما يشوفونا كيما يخليونا، خرابهم في قرابهم، عين العدوزه في البدوزه، وعين الجزار في جنويته، وعين العزري في كميته. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. ها؟ هاتشو كي جاك التلفزيون زوين؟ زين زين. قول لي يا جامع شحال شريتيه؟ انت علاش تسولي على الثمن؟ انت راه حتى حاجة ما تخلي عليك. لا يخطيك عليا يا زماني. غير هو تمحد جبتو فوق ظهر الحمار. هاويلي ياك ما تحرد ظهري والتلفزيون ويتحرد يتحرد، نجيبو واحد اخر. لا يخطيك عليا يا زماني. شو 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 شنو خلاتيني؟ تلفزيون وسط منو تلفزيون. سمعني اش غنقول لك يا جامع. غتنوض دابا تدق ليا على الدوار دار بدار، وتعرض عليهم كاملين، بعيالاتهم برجالهم بولادهم بكل شي ليهم. ولاش؟ منها يجيو يشوفوا التلفزيون ياكا، ومنها يعرفوا باللي هاد الدار من نهار خرج منها باها ودخلت ليها انا كل شي تيسر فيها. عندك الحق حمويجتي. ايوا نوض غسل يديك، انا غنوجد لك الماكلة. بغسولي. شو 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 عاوتاني شو شو شو. أهلا بكم معنا في أخبار الظهيرة، ونبدأ الجولة بأبرز العناوين. البرلمان العراقي يصوت على قانون الانتخابات في مجلس. اش غنقول لك السي جامع، جمعتينا الله يجمع شملك. جبتي لنا بعد هاد الصندوق العجب نعرفوا هاد الدنيا اش واقع فيها. كانت القلوب عندنا القفه. وسيدي مرحبا و100,000 مرحبا. عبد الله كوباتي. آخرون في منطقة فرح. موسيقى الهيب هوب من قلب لوس أنجلوس الأمريكية إلى مسارح وساحات جدة. 8 بالتوقيت العالمي نقدم لكم نشرة الأخبار. دابا تشوف. تشوف. أخيرا تم فك رموز جريمة مقتل السيدة التأمين التي تم العثور على جثتها بالحي الصناعي. أسيدي ما عندي ما يتسال، طلعتي جنبها وفران وقد بحومة. باها واجرك على الله. في وقت وجيز. وقد اعترف المذكور ألف باء بتورطه في مجموعة من القضايا التي سنتطرق للحديث عنها بتفصيل في نشراتنا القادمة. ودائما في نفس الموضوع يحضر معنا الآن وذلك لإعطائكم ارتسامات حول الواقعة. وللتذكير فإن المواطن المذكور تسلم مكافأة مالية قدرها 100,000 درهم. شحال هي 100,000 درهم؟ الشاهد و10 مليون. 10 مليون بعيدة ويحمل اسم باء. وتنقى السيد. شوف القميجة ديالو اللي لابس. صاحب المكافأة والتي تقدر ب 100,000 درهم. الرب العالي عالم، الرب العالي عالم، الرب العالي عالم. يحضر معنا الآن في الأستوديو الشاهد الرئيسي في الحادثة المؤلمة، وذلك لإعطائكم ارتسام. وسيدي نمشي نقلب على كبيتي. ما وقع. السيد كان صحيح وهز واحد العصا. خوكم بها دار ليا بتشاكي وطا. الرب العالي، الرب العالي. الله يعاونكم، امشي نترزق.